السلام عليكم يا بعد قلبي، رد السلام هذا واجب واحترام. ما يرد السلام حطا من النساء وليس من الزلام. نجيكم من مسخرة بلاك الحلبي. بلاك داسني من شي 19. لا سالفة هنا كسرته خارط بيها دقيقة منذ 21 ساعة. خرط بالكسرة وراح شوف كسرتي. انا مكرر بها كلمات صخور بالله، اني صحيح مكرر. شوف الكسرة للرعب الدليمي، رعب على اساس حكمنا اثنيناتنا، وكسرته هو الخارط بيها. هاي شوفها، يعني شو تتوقعون من هيك شادو؟ يسحبه على الطريقة. دارس اسا سمعكم خرطة بلاك الحلبي. ابن دير الزور، طبيت على اهلك واعلنت على عرضك اليوم حالة الاحتلال. طبال لك صقار خواتك الزعيم بلاك الحلب الجنرال. ابن بلعت العين، طبل لك صهرك وحامي عرضك سبع الزعيم بلاك الحلبي قائد الظلال. ابن بلعت العين. هسه الظلالة ايش جابها على الجنرال؟ استمر نشوفكم خرطة الأخرى. ولك أني ايش عرفك واهلك يرضون بي يعرفوني رجل اعمال. ليه ورا صارت فضيحتي. قعدت تبكي مثل الجهال. ابن بلعت العار اليوم ورث خواتك ينبعد معد اجيال. ابن بلعت العار. قال جهال واجيال. استمر ما به شي حجي. اخي القحبة بين دير الدور اليوم افتح عليك السمك يا اخي القحبة والعب في ذمك بحارات القلالة. هذا هو الخرطة الاول يقول قلالة ومن هين بداسني بس دقيقة بس اشوفكم دسي هي ساعة انا داسة. هو من الهلال انا اخذ خضوعه، بس هو طيت حدث من راح شوف الرعب الدلامي بس كسره مالتي يعني، وكسرته الاولى شالها خرط بيها خرطة تخوف، ما نزلتها ولا حكت شيء، قلت خلوه يستمر على مود انه بكي هيك يتحسن وضعه، بس طلع طيس حدث. استمر تنشوف بلاك الحلبي، شوف خرطتك الاخرى. ابن بلعت العين، طبل لك صهرك وحامي عرضك سبع الزعيم بلاك الحلبي قائد الظلالة. الظلالة والجلالة ايش جابها على الجنرال وعلى الاطفال وعلى والله خيون شرد نحكي لكم هاي خرطتين. ابن بلعت العار ولك اني ايش عرضك. دقيقة منذ 21 ساعة تمام. نجي هي كسرتي يقول لي انت ساحبها. نجي على كسرتي هنا وين نبرة خمسة نبرة خمسة نبرة خمسة خمسة نبرة خمسة، هي النبرة 12، هي النبرة 13، هي النبرة 14، هاي نبرة. أنا المركز الأول في البطولات وأنا تاريخي كله بس مايك من لازم المايك. دقيقة هسه اشوفكم انا وين متناشرها منذ 6 ساعات وهو من 21 ساعة. يلا خيو هذا عج 702 طيز الحدث. اذا قاعدك اخو القحبة عقرب الشهباء واخته تنيش ما يطلع له عند زبي. انت يا اخو القحبة حجي حلب انا بطول زبي لا ضربك بزبي انت وحلب اطيركم امحيكم من خريطة سوريا ابن القحبة. الثانيين من 6 ساعات داسك يا ابن القحبة وانت داسني من 21 ساعة بعد 29 دقيقة يصير 22 ساعة لها تمام. وين يا ابن القحبة ليش ما رحت شوفت طيز اختك الرعب دليمي يا اخو القحبة؟ ما هو يحكي. يلا خيو هذا خضوعك ابن القحبة ولا تنزل خضوع التزوير ابن القحبة. انت من 21 ساعة انا اخذ خضوعك ومن نزلت الكسرة يا ابن القحبة لما تنزل الكسرة وقت شهادت منها شوية خارط بيها تروح تسحبها وتقول طيارتها الشركة وتقول لي ان الكسرة هاي اني يا ابن القحبة تقول لي انا ساحبها. هاي الكسرة. الف عير بكل سمك. هياها مشاهدات 8، لسه ما احد شاهدها يا ابن القحبة. منذ 6 ساعات انا داسك، يعني هذا خضوعك واحد فيكو 10 بال702 مالتك قياسة الحدث. بالعباس انتم مسخرة من وقت ناج اختكم بارون الدير واخت عقربكم هذيك الساعة. ما اعرف شلون خيال، ما اعرف تطلعوا هي فيلخكم ادس، لانه اعرفكم قيادة حدث. زلزال الحلبي ناج عرفكم الله، طلعت فكت راسكم اني يا اخوتي القحبة. من هو زعيم مافيا المنبجي؟ ما ناج اخت منصتكم. يلا كس امهاتكم قياسة الحدث. انت عقرب الضرباوي، عقرب الشهباوي، مدري زب مستشار الدرعاوي، مدري ناج اختك وهم الحسكاوي. يلا قبل شاو خواتي القحبين. هذا خضوع اخو القحبة بلاك الحلبي، واذا بيه خير اخو القحبة قائدكم عقرب الضرطاوي يطب وياه يكسر دسات على اخر حرفين. يلا سير تشاو.